Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Je me présente, Mohamed Emi Mangaiji, qui m'a dit que le titre de la vidéo de اليوم هو passation comptable et facture ordinaire. إن شاء الله في الفيديو تاع اليوم باش نحاولوا نفهموا مع بعضنا شنو هما لي برينسيپ ولي باز اي كومون مانيبيولي الجورنال والفاكتور كيفاش نعملوا الحسابات الكل. في الفيديو تاع اليوم ما عنديش تابلو، مانيش باش نستعمل تابلو خاطرنا باش نخدموا ونقراو مع بعضنا باش نستحقوا كريون نوار قوم وورقه بيضاء. دونك تفرجوا في الفيديو حتى للاخر، حضروا بحذاكم القلم والقوم والورقه البيضاء. تلقاو في الديسكريبسيون اللين نتاع الخدمه اللي باش نعملوها احنا اليوم الكل مع بعضنا. وان شاء الله في الفيديو الجايه اللي هي جوست باش تعرفوا بعد الفيديو هذه باش نهبط الفاكتور دافوار وباش نهبط لكم اون ابليكاسيون صغيره على الفاكتور دافوار باش نقعد نهبط ان شاء الله دي فيديو كل يوم حتى نهار الاربعاء اللي هو اخر نهار قبل لي زيكزامان. بون شانس اي بون ريفيزيون ا تو الموند. ميرسي. نمشيو نشدو البيرو تاعي. Donc salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc اليوم عندنا باش نخدمو. Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc كملنا على الانترودكسيون تاو شادينا البيرو نتاعنا كيما قلنا نستحقوا ان كريون نوار انا خديت بورتمين وقوم. هذا هو شنو تستحق. ديما حاول في الريفيزيون تاعك تخدم بهذوما الزوز. علاش؟ كريون نوار باش كي تخدم كي تغلط فاسيلمون تقعد تفسخ لا افاسور لا حتى شيء. نبدا. دونك قلنا باساسيون كونتابل دون لو جورنال. به تراس باش تراسي الجورنال نتاعك سي تري سامبل، سهله ياسر. تعمل هكا، هذه البارتي نحطو فيها الدات، هذه البارتي نحطو فيها لي موفمون نتاع لي كونت ديبي، وهذه البارتي نحطو فيها لي موفمون نتاع لي كونت كريدي. به في البارتي الاولى، في البارتي الاولانيه على اليسار نحطو لي نيميرو تاع لي كونت ديبي، وهوني نحطو لي نيميرو نتاع لي كونت كريدي. هنا نحطو لي مونطون نتاع لي كونت ديبي، وهنا نحطو لي مونطون نتاع لي كونت كريدي، ونسكرو الجورنال نتاعنا. وهوني نحطو ليبيلي دو لوبيراسيون. به ما نعدي اكريتور في الجورنال نتاعي كان ما تكون عندي فاكتور كوريسبوندونت. به انا لهنا جوست باش نفسخ باش نخلي اكثر اسباس باش يكون بيان بريزونتي. دونك rappel date de l'opération bien évidemment, les comptes qui ont été débités, les comptes qui ont été crédités, le montant تاع الديبي، le montant تاع الكريدي، numéro de compte والليبيلي. به قبل ما نتعدل الفاكتور لازم يكون قد الموفمون débit égale mouvement crédit x égale y. اش معناتها؟ لو برانسيب دو لا بارتي دوبل نحكي عليه، de la partie double. لازم قد ما حركت الديبي قد ما حركت الكريدي. سي تري سامبل. اتا نشوفوا من بعد في الفاكتور وفي لي باساسيون تاع لي زيكزارسيس نشوفوا كيفاش اون فا ابليكي سو برانسيب. نتعداو توا ليتابليسمون دون فاكتور اوردينير. علاش سميتها فاكتور اوردينير؟ pour la simple raison خاطر من بعد في البارتي الثانيه نتاع الكور نتاع الفاكتور عندنا لا فاكتور دافوار. فاكتور دافوار هي وقت اللي يبدا عندنا روتور دو مارشانديز، عندنا اون ريدكسيون كوميرسيال سوبليمونتير ولا اون ريدكسيون فينانسيير سوبليمونتير. باهي تو نحكيو عليهم لي ريدكسيون كوميرسيال اي فينانسيير. باهي نتعداو تو للفاكتور اوردينير. باهي شنو هي الفاكتور؟ ان فيت انت وين ما تعمل ترانزاكسيون معناتها اونتر acheteur et vendeur. Pour la traçabilité, donc قلنا وين ما فما une opération entre acheteur et vendeur pour assurer la traçabilité لازم ديما نعملوا une facture. الفاكتور هذه les éléments اللي في وسط الفاكتور هما اللي باش نقولوهم من بعد في الجورنال. الفاكتور دونك يتسمى c'est une pièce justificatif. هذاك علاش في الكور نتاع الجورنال يقول لك ما تنجم تعدي une opération dans le journal كان ما تكون عندك la pièce justificatif. شنو هما لي زيليمون اللي عندنا في الفاكتور اوردينير؟
في الفاكتور عندنا لا دات من الفوق بالكل نكتبوا الدات باهي. انا هذه الفاكتور باش نعملها كبيره شويه باش هكاك يكون كل شيء واضح. عندنا لو مونطون بروت موان ريميس يعطيونا زوز ايغال نت commercial. Remise, c'est une réduction commerciale. نقصوا منها كان عندنا d'autres réductions commerciales. نقصوا منها disons le rabais. يعطيونا égal net commercial 2. Net commercial 2 نزيدو نقصوا منه l'escompte par exemple. L'escompte, bon, هذوما ناخذوهم en pourcentage, par exemple 5% du montant brut, 2%, 1%, etc. Le pourcentage هذا يعطيهولك donné. باهي net commercial moins escompte égale à net financier. باهي شنو فهمتوا من هذا الكل؟ فهمتوا اللي هذم زوز هذوما ce sont des réductions commerciales. L'escompte, c'est une réduction financière. من بعد لا نحسبوا نحيو لي ريدكسيون الكل قدرنا انيت فينانسي من بعد نحسبوا له تي في ا نتاعو اللي هي اوتو دو 19%. في لي زيكزامان القدم باش تلقاوها 18%. لي زيكزامان من 2018 وانت هابط تلقاها 18%. باهي بعد لا نحسبوا التي في ا وكل نعملوا نت فينانسيي لو ديرنيي نت فينانسيي ولا لو ديرنيي نت كوميرسيال بلس لا تي في ا ايغال لو نت ا بايي. هذه سي اون فاكتور très simple, très simple. كيفاش باش نعديوها توا في الجورنال؟ Je vais partager la feuille sur deux. باش نحط dans le cas نتاع l'acheteur et dans le cas نتاع le vendeur. كيف نتراسي الجورنال نتاعي كيما عملنا في البارتي اللي فاتت. نتراسي الجورنال نتاعي. باهي نقولوا هوني c'est une opération qui concerne des marchandises. باهي كي كونسيرن دي مارشانديز معناتها هوني السيد هذا الشري بالنسبه اللي هو شري معناتها بالنسبه له سي اون شارج. نرجعوا نحلوا لي كونطونتي نتاع الفيديو اللي قبل هذه. لي كونطونتي قلنا لي زاكتيف ولي باسيف ديبي كريدي. باهي هذه لاستوس ركزوا معاها بالكدا. باهي دونك قلنا اكتيف منين يطلع ومنين ينقص. الاكتيف يطلع من الديبي وينقص من الكريدي. كيف لي كلاس 6 اللي هما لي شارج. كنت تذكروا في الفيديو الاولانيه بالكل الفيديو الاولانيه نتاع البيلون حكينا على لي موفمون نتاع لي كونطونتي وحكينا على لي نيميرو دو كونط. كلاس 6 هما لي شارج يتحركوا كيما الاكتيف والكلاس 7 هما لي باسيف يتحركوا كيما الباسيف يزيدوا منا وينقصوا منا. بالنسبه لي انا اشتور شري معناتها الى ديبونسي د لارجون معناتها شارج سي معناتها نكتبوا هوني شارج égale à dépense. صرف فلوس. Donc puisque هو صرف فلوس بالنسبة له c'est une charge. Donc l'achat, le mouvement achat زاد الشارج زادت من الديبي. نكتبوا هوني achat marchandise. به التي في ا لهنا انا وقت اللي شريت التي في ا غيلمون باش نخلصها للسيد اللي شريت من عنده. دونك التي في ا نعمل لكم اون فيديو نحكي فيها على التي في ا مي في الكام تاع اليوم التي في ا نحطوها ديما تتبع الموفمون. تي في ا ديدكتيبل. اش معناتها تي في ا تتبع الموفمون؟ معناتها كان انا نعمل اوبيراسيون ديزون تتحرك من الديبي معناتها اشا دو مارشانديز تحركت من الديبي راهي التي في ا باش تتبعها في الديبي. التي في ا خاطر انا من بعد هيك باش نخلصها خاطر انا في النت بايش عملنا نت فينانسيي بلس تي في ا معناتها بالنسبه لينا لا تي في ا سي اون شارج سوبليمونتير كي فا تيتر بايي ا ليتا. دونك تي في ا ديدكتيبل. في الكونتر بارتي نتاعها انا هذو الزوز شنو كيفاش باش نخلصهم؟ انا هذو الزوز باش نخلصهم سوا بار كيس soit par fournisseur d'exploitation. باهي تو باش نجيب لي مونطون. ديما l'achat de marchandises يتحط باللو dernier net commercial. التي في ا تتحط بالسوم دي تي في ا. الكيس تتحط بالنت ا بايي
كاس والفورنيسور ديكسبلوطاسيون يتحطوا بالنت باي. يقول القايل لو برانسيب دو لا بارتي دوبل هو ماهوش ريسبكتي لهنا. اش معناتها؟ معناتها انا كي نجي باش نعمل التوتال اللي عندي هوني مانيش نلقاه نفس التوتال. معناتها كي باش نعمل هذا بلس هذا ايجال هذا مانيش نلقاه قد. وين لا ديفيرونس؟ لا ديفيرونس هو ليسكونت. علاش؟ خاطر سي فوز افي في اتونسيون باش تلقاوني هوني حطيت نت كوميرسيال ما حطيتش نت فينانسيي. علاش نحطوا لهنا بافيك لو ديرنيي نت كوميرسيال؟ جوست بور ريسبكتي لو برانسيب دو كونكورونس ديلويال. اتو نعمل عليها زاد اون فيديو نفسرها بالضبط الحكايه هذه شنو هي، مي توا جوست كابتيوها. راهو لهنا نحطوا بالنت كوميرسيال والاسكونت لهنا نحطوا اسكونت obtenu. C'est logique puisque انا خذيتها ليسكونت، دونك بالنسبه لي انا سيت اون اسكونت obtenu نحطوا بالمونطون تاع ليسكونت. كي نجيو نعملوا توا هذا بلس هذا باش نلقاو ايجال هذا. توا ريتو في الكان تاع الفوندور، انت ريت الكان تاع الاشتور كتبت اشا مارشانديز تي في ديدكتيبل كيس فورنيسور اسكونت اوبتوني. ريتهم لي زوبيراسيون اللي صاروا لهنا باش تقلبهم اوتوماتيكمون. كي باش تقلبهم اي لوجيكمون باش تقلب معاهم الكلي. هوني باش تولي فونت دو مارشانديز تي في ا. انت هوني ديدكتيبل معناتها باش نقصها. وقت اللي تي في ا انا كي نبيع جو في لا كوليكتي تي في ا كوليكتي. كيما قلت لكم تنعمل اون فيديو نحكي فيها بالضبط على الموفمون والبرانسيب والميكانيزم دو لا تي في ا. في الكا هوني كيف هوني جو في انكيسي بار كيس والا كليون بيان سور بالمونطون تاع النت ا بايي. وما ننساوش هوني اسكونت اكوردي. نعمل زاد اون اوتر فيديو نفسر فيها لي ريدكسيون كوميرسيال اي لي ريدكسيون فينانسيير. دونك هوني نحط النت، هوني نحط ليسكونت، هوني نحط سوم دي تي في ا، وهوني نحط نت كوميرسيال. جو دي بيان لو ديرنيي نت كوميرسيال. هذه كانت ليكسبليكاسيون نتاع الكور نتاع الفاكتور والباساسيون دون لو جورنال. هذه سي ان كا تري بازيك و تري تيبيك. جينيرالمون في لي زيكزامان هذه تكون اول اوبيراسيون يعطيها لك، خاطر ما ينجمش من الاول يعطيك اوبيراسيون تاع فاكتور دافوار ومعناتها وحاجات صعاب كيما هكاك، خاطر فاكتور دافوار ما تصير الا ما تكون قبلها صارت اون اوتر اوبيراسيون. جيسبر الفيديو عجبتكم برشا. دونك استنيو الفيديو الجاي نتاع الفاكتور دافوار، الميكانيزم دو لا تي في ا اي ليكسبليكاسيون تاع الريدكسيون كوميرسيال.